السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هي السنة الأسوأ في حياة معالي زايد؟ جرأة معالي زايد كانت هي مفتاح بصمتها لدى الجمهور، الشجاعة التي لم تقتصر على أدوار الإغراء والشر، ولكن أيضا الأدوار غير التقليدية وتجسيد الرجل كما الأنثى، وهو ما كلفها كثيرا وآلمها أكثر لترحل صاحبة الوجه الأسمر والابتسامة الساحرة، وتبقى موهبتها حية حتى آخر مشاركتها القوية في مسلسل موجة حارة. ولدت معالي زايد في حي السيدة زينب من مواليد 5 نوفمبر عام 1953. الأب عبد الله المنياوي ضابط جيش يتسم بالقوة والشدة، والأم أمال زايد ممثلة قديرة أجبرها الزوج على الاعتزال. معالي هي الفتاة الأصغر بين 4 أبناء، ماجدة وجيجي ومحمد ومعالي، وخالتها الممثلة جمالات زايد. درست الفنون الجميلة ثم التحقت بالمعهد العالي للفنون المسرحية، ومثلما أحبت التمثيل كانت فنانة تشكيلية لها أكثر من معرض فني، من بينهم الوجه الآخر. أثقلت معالي زايد موهبتها الفنية بالدراسة، إذ التحقت بالمعهد العالي للسينما، واحترفت الوقوف أمام الكاميرا من خلال مسلسل الليلة الموعودة إنتاج تلفزيون دبي. بعد ذلك توالت أعمالها في السينما والتلفزيون، والتي تنوع محتواها بين الكوميدي والتراجيدي. حكمت المفارقة والسخرية حياة معالي زايد من اللحظة الأولى. عندما علم والدها بولادتها طلب من أحد العساكر أن يذهب لتسجيلها وإصدار شهادة الميلاد باسم معالي، وعندما سأل الموظف العسكري عن الاسم قال له: معالي الصاغ عبد الله المنياوي يا فندم. فهو العسكري الذي لم يقدر على نطق اسم الضابط دون لقبه، وهكذا صار اسمها معالي الصاغ. حكت الفنانة معالي زايد في برنامج ساعة صفا مع الفنانة صفاء أبو السعود عن السبب في تسميتها بالخطأ، وقالت لصفاء أبو السعود في البرنامج: أنا اسمي في شهادة الميلاد معالي الصاغ عبد الله المنياوي، لأن بابا كان ضابط في الجيش، ووقتها كان برتبة صاغ، وبعت عسكري من المكتب عنده علشان يسجل شهادة ميلادي. وأضافت معالي زايد: العسكري هو بيقول الاسم في السجل المدني قال الاسم معالي الصاغ عبد الله المنياوي يا فندم، كإشارة لرتبة والدي، واللي بيكتب افتكر إن اسمي معالي الصاغ وبقى اسمي كده. في حين اختارت أن يكون اسمها الفني معالي زايد تيمنا بعائلة والدتها التي عمل أغلب أفرادها في المجال الفني، بداية من الأم الممثلة أمال زايد، والخالة جمالات زايد، وخالها السيناريست محسن زايد، والمنتج الفني مطيع زايد. تركت آمال زايد والدة معالي علامة مميزة في تاريخ السينما المصرية بأدائها المميز لدور أمينة في ثلاثية نجيب محفوظ. وعلى الرغم من حبها الشديد للتمثيل ابتعدت عنه لفترة طويلة بسبب غيرة زوجها، ورفضت آمال زايد بشكل قاطع أن يعمل أي من أبنائها في المجال الفني والتمثيل. وقالت معالي: كانت ماما خايفة علينا بسبب التوتر والقلق الدايم، فحياة الممثل تشهد تغيرات وتطورات مستمرة، وقد يفقد الشعور بالاستقرار والراحة، ولذلك كان صعبا عليها أن تجد أبنائها يكررون نفس تجربتها. كانت للفنانة معالي زايد شقيقتين، هن ماجدة وجيجي، وشقيق يدعى محمد. وفقدت معالي شقيقتها ماجدة في حادثة مؤلمة، وذكرت أنها كانت نائمة ثم استيقظت على صوت والدتها تصرخ بأن شقيقتها ماجدة ماتت. وحكت معالي أن والدتها وشقيقتها كانتا تقفان في شرفة المنزل يتحدثان، فاندمجت ماجدة في الحديث وهي تتراجع لسور الشرفة، ولأن السور كان قصيرا اختل توازنها فسقطت ولقت مصرعها في الحال. وحكت معالي أن هذه الحادثة أثرت فيها طيلة حياتها، خاصة أنها كانت متعلقة بشقيقتها، ولأنه كما يقول المثل: الأحزان لا تأتي فرادى. بعد وفاة ماجدة اكتشفت الفنانة آمال زايد والدة معالي إصابتها بالسرطان، ثم تدهورت الحالة سريعا وسافرت للعلاج في أمريكا، لأن الأمر خرج عن السيطرة، فرحلت بعد 40 يوما من رحيل ابنتها، وكان كل هذا بعد 9 أشهر فقط من رحيل الأب بأمراض الشيخوخة. بالصدفة دخلت معالي زايد لمجال التمثيل، فبعد رحيل والدتها ووالدها حرصت على أن تنهي دراستها بكلية الفنون الجميلة بتفوق. وقالت الفنانة معالي زايد: بعد التخرج اكتشفت إني لو اشتغلت معاش بابا هيقف، ومهما اشتغلت مش هيكون زي معاش بابا، فقلت أكمل دراسة
ولذلك قررت أن تلتحق بمعهد الفنون المسرحية. وبعد أن عرف أساتذة المعهد أنها نجلة الفنانة الراحلة آمال زايد، فتحت لها أبوابا لم تكن تعلم عنها شيئا، فرآها المخرج نور الدمرداش وعرض عليها دور في مسلسل الليلة الموعودة من إنتاج تلفزيون دبي عام 1976. كانت الابتسامة وروح الدعابة وخفة الدم التلقائية ملازمين لمعالي زايد، تحرص على أن تحكي أكثر الأمور حزناً وتعقيداً، والضحكة لا تفارق وجهها. ومن بين المواقف التي لا تحسد على المرور بها في مسيرتها المهنية، بعد الانتهاء من تصوير فيلم للحب قصة أخيرة عام 1986 الذي قامت ببطولته معالي زايد مع يحيى الفخراني من تأليف وإخراج رأفت الميهي، وكان يدور حول رفعت المدرس الذي يعيش مع زوجته سلوى في جزيرة الوراء ويعاني من مرض القلب الذي يعيق سعادته مع زوجته. اعترضت الرقابة على عدد من المشاهد في الفيلم وطالبت بحذفها، ولكن مع نزول الفيلم تسربت بعض النسخ دون حذف، وعلى إثر ذلك واجهت معالي زايد ويحيى الفخراني والمخرج رأفت الميهي تهم بنشر الفسق والفجور، ولكن اعتراض المخرج واعتصامه بنقابة المهنة التمثيلية حال دون الحكم عليهم، ولكن بقى داخلها شعور بالمرارة أن يتحول الفن لأداة محاكمة. تكرر الأمر مرة ثانية مع فيلم أبو الدهب عام 1996 باشتراك أحمد زكي ورغدة وممدوح موافي وإخراج كريم ضياء الدين، عن قصة تحول عامل في مخبز من رجل بسيط إلى رئيس عصابة يعمل في الاتجار بالمخدرات. ووجدت معالي زايد نفسها تواجه الرقابة مرة ثانية، وبسبب المشاهد التي جمعتها مع ممدوح موافي تم اتهامها بنشر الفسق والرذيلة، وتم الحكم عليها لمدة عام مع دفع غرامة مالية، ولكن مع استئناف الحكم تمت تبرئتها. تزوجت الفنانة معالي زايد مرتين، الأولى كانت من مهندس لكن تم الانفصال بعد 3 سنوات، لتتزوج بعدها من الطبيب الذي عالجها من آلام الزايدة الدودية، ونشأت بينهما علاقة حب وارتبطت به وتزوجته، ثم انفصلت عنه في عام 1992 لتقرر بعدها عدم الزواج مرة أخرى، وقالت في لقاء لها أنها ليست فأر تجارب للرجال، كان حلم الطفولة يؤرقها، وتمنت لفترات طويلة أن تصبح أم لأسرة هادئة، لكنها لم توفق رغم سعيها، ومع مرور السنوات تجاهلت هذا الحلم بعد أن صار عصيا على التحقق، وقررت أن تعتبر أبناء إخوتها وصديقاتها أبناء لها، وعاملت حيواناتها الأليفة والزهور التي تزرعها كأطفالها. بعد وفاتها انتهت آلامها، بداية من آلام المرض وقسوته وعذاب الوحدة والتجاهل وانعدام التقدير، فكانت تعيش في السنوات الأخيرة في مزرعتها على طريق مصر الإسكندرية الصحراوي، يزورها صديقتان مقربتان من خارج الوسط الفني، وكانتا هالة صدقي وسماح أنور من المقربات إلى قلبها. وفي يوم 10 نوفمبر عام 2014 وصلت معاناتها مع مرض سرطان الرئة إلى ذروتها ورحلت.